عليكم. هانتوما الخوت اللي بغى ينقص مثلا شي حاجة في الطول بحال هادي، ها هي شتيها، غنقصو منها 6 سنتيم، غنشدو التحت ديالها هو ياك، غنديرو له بحال هكا هكا هكا، نطويوها على 4، على 4، نطويوها على 4، ونديرو لها هكا فوق الماكينة نيت. قلنا نقصو 6 سنتيم، 6 شحال خصنا نقصو؟ 4، باش 4 تقطع، تبقى 2 سنتيم د الخياطة تطوى. هاي على 4 باش كتجينا ساهلة في التقطاع وكتمشي مقاد معاها بريكل، لا ما تحتاج لا règle courbée ولا règle droite. ها هي قطعناها شتيها، ها حنا نشدوها نديرو لها هكا، غنطويو 2 سنتيم ديالنا بحال ما هكا، ها هي نديرو لها هكا نقولو يا بسم الله. 2 سنتيم ديالنا دايما كتطوى بسهولة. تحاول ما امكانك تقاد يديك، وعا 2 سنتيم ديالك وسير معاها في الحرف ديال التسلية. كاينه المرا اللي كتكون عندها الماكينة في الدار وحطها ديكور، علاش اللي ما تستعملهاش هاد الطول هذا؟ علاش ما تستعملهاش وتخدم حتى هي تصايب رويتشات ديال الدار وديال الراجل والوليدات. واخا شكرا، بارك الله فيكم. حاولوا تشاركوا معنا في القناة، اي حاجة درتها غادي نوريها لكم ان شاء الله، باش اي حاجة تقدروا تفهموها. داكشي راه يدير الفيديو تعاودوا الخطرة الاولى والثانية غتفهم.